استاذ دزيت علي. اي ابني دزيت عليك، وين صار لك يومين غايب؟ اي والله استاذ، بيبيتي توفت. ادري هاي خامس مرة تقول لي بيبيتي توفت. شنو نازله اكيد؟ اعطيني ايدك. استاذ والله. اسكت، اعطيني ايدك. ولك تضحك علي؟ لا تجي لا ما تجيب ولا امرك، يلا. الله لا يوفقه، هسه منين اجيب ولا امر؟ لا سمع ابوي زين صفر. يا رب تخيلك. ها عم شلونك؟ هلا عم، شرايد؟ عم انا يتيم والمدير طردني، قال لي الا تجيب ولا امرك، وانا ما عندي واحد، فاريدك تمشي وياي حباب. انت يتيم كسرت قلبي، يلا امشي وياك. ها استاذ، هذا ابوي جبته وجيت. استاذ ابن شبيه شو مسوي؟ ابنك صار له يومين غايب ومن اسأله يقول لي بيبيتي توفت، ابنك شالع قلبي. اي استاذ احسبها علي، هذا ابن صدق شالع قلبي. ها استاذ، ها هي بسطته حتى يتهدد. اي يستاهل. الله لا يوفقك. تدري انت صار خامس مرة يقول لي بيبيتي توفت؟ ها صديق؟ ليش تكذب؟ استاذ والله مو ابوي، جبته من الشارع. حتى بهاي تكذب؟ لا هذا ابوك مبين يشبهك. لك انا مو ابوك، ليش تكذب؟ استاذ خلصنا، والله مو ابوي، ما اعرفه. لا هذا ابوك، خلي ادبك. ولك انت ليش تكذب هواي؟ لا لا، على والديك، لو جايب ابوي احسن.